اليوم سوريا تغرق في بحر من الدماء. سوريا ثورتها المجيدة لم تنل حظها من المهرجانات ولا من التأييد، وأنا نذرت شعري في هذه الفترة لهذه الثورة المباركة ضد الطاغية والسفاح. فهذه القصيدة عنوانها هذه هي الشام، مهداة إلى الشهيد البطل الطفل حمزة الخطيب الذي عذب حتى الموت واخترقت الرصاصات جسده الغض، واستشهد من أجل وطن يعاني مخاض الميلاد، ميلاد فجر الحرية بعد ليل طويل من الظلم والاستبداد. إلى دمشق سرت روحي وأوردتي، وفي هواها تسيل الآن محبرتي، وعن مفاخرها سطرت حرف الدم، ومن روائعها لونت رائعتي. بحار حبي بلا شطآن توقفها، وفوقها طائعا كسرت أشرعتي. لها لميدانها للأقحوان على جدرانها، لجنون الورد أغنيتي. نزلت مرجتها والقاسيون بدا يصافح النجم مزهوا بمنزلتي. هذه هي الشام بعد البين، نهر هوى يسقي وريح صبا تهفو إلى لغتي، والحب سرب حمام فوق أسطحها يطير للقلب بالأشواق من رئتي. أزورها حين تدعوني لمنزلها، وتستريح بها في الليل ذاكرتي. فكيف أمست لهيبا، فكيف أمست لهيبا وهي رادعة، وكيف حولها السفاح مقبرتي، وكيف شحت إلى القيعان أنهرها، وكيف سحت إلى الطوفان أوردتي، وكيف سيمت صنوف الذل أربعها، وكيف سيقت إلى القضبان قبرتي. أرى بها اليوم غربانا إذا اجتمعت تصيح فوق رباها كل ناعبتي. عاثوا فسادا بها، فالصبح مختنق والليل معتكر في لج مظلمتي، والروض ماتت به أزهاره أسفا، وزج أخضرها في جوف محرقتي. لك الله، لك الله يا شعبا تذبحه أصنامه ويلقى خسف شرذمتي. كم من شهيد سما للخلد يسبقه جيل من الشهداء يرقى لمكرمتي. يا حمزة البطل المغوار، ما فتئت كلابهم نابحات بين قافلتي. يا وردة قطفت من روض أمتها تصيح يا قاتلي رفقا بمقلمتي. ما كنت أحمل إلا الخبز بين يدي، فهل قنابل تبدو بعض أرغفتي. قد عذبوك وصبوا فيك حقدهم، فهل وحوش هم من غير أفئدتي. وأي حكم إذن هذا الذي خدعت به الملايين
يدعى بالمقاومة. لو كان قاوم ما ظلت مدافعهم خرساء لم تتكلم في القنيطرة. وأي حكم إذن هذا الذي خدعت به الملايين يدعى بالمقاومة؟ لو كان قاوم ما ظلت مدافعهم خرساء لم تتكلم في القنيطرة. على جثاميننا احتاجت مزمجرة كأننا ثأرها في يوم ملحمة هم الذئاب، فلا يغرك ما لبسوا من الثياب. فناب الذئب نائبتي، رصاصة الغدر غاصت وهي ناهشة من جلدك الغض تمضي غير عابئة، لكنها وهي تسري فيك ما علمت بأنها الروح للروح المعذبة. قد صرت رمزا لشعب قام منتفضا وأمة في بقاع الشرق ثائرة. يا حمزة احتربت، يا حمزة احتربت فينا خناجرهم. وحشي عاد بأثواب مزركشة، وحشي عاد بأثواب مزركشة. فذاك عم رسول الله قد قطعت منه الكبود بأرماح مشرعة. فإن تذبح فآلاف لنا ذبحوا. ها نحن نحيا جميعا عصر مذبحة. أطفالنا كنجوم الليل إن سقطت فخلفها 1000 نجم في المقدمة. غدا تحاصرهم هذه الدماء، غدا تحاصرهم هذه الدماء، غدا بنار ثأر على الحكام مؤصدة. وكل روح سمت تحت العذاب يد تلف قاتلها بالرعب إن بدت. للثائرين انتصار سوف تبلغه جموعهم لتربي كل طاغية، والشعب أبقى من الباغي وعصبته. والصبح يشرق من آفاق حالكتي، والظلم منهزم والعدل منتصر، وحكمة الله في الحالين قد قضت. فاقرأ إذا شئت قول الله متعظا في نصر أهل الهدى والحق كم فئة. شكرا.